قضية لها علاقة بتوقيت، أي شخص عنده سعال أكثر من 8 أسابيع شهرين يعتبر عنده سعال مزمن. فيه يكون شاف حكيم أكثر، أخذ علاجات، شاف الصيدلاني. مختصر المفيد بيكون صار له سعال أكثر من شهرين. هلا الأسباب اللي عادة بتؤدي لسعال مزمن لها علاقة بثلاث محلات بالأساس. لها علاقة بالجهاز التنفسي العالي الأبر ايرواي، يعني الجيوب ولها علاقة بالبلعوم والتم يعني، ولها علاقة بالجهاز التنفسي التحتاني. هدول الثلاث محلات اللي بيكون عندهم علاقة بالأسباب. فيها تكون لها علاقة بالجهاز التنفسي، يلي عندهم ربو، يلي عندهم حساسية مزمنة، يلي عندهم انسداد رئوي مزمن، مدخنين. هيدول اللي معروفين واللي بدهم تشخيص، بدهم حكيم يكون بيفهم بالموضوع ويشخصهم مظبوط. بشيء مثل اللي بيقطشوا نفس بالليل، تقطع النفس خلال النوم،